السلام عليكم تعالى وبركاته. اخواني اخواتي، مرحبا بكم في قناتكم او بي بالدارجه. وهناكم قناه اخرى اللي هي او بي ايميغراسيون كندا، والقناه التعليميه اللي هي او بي ايدوكاسيون. صدعتوني بالاسئله على شكون هو المعهد اللي مزيان، شخبارك في هذه الدماغ ديالكم تقلب مباشره من بديت كنشجع الناس انهم يمشيو للبيبليك، واخا ان البيبليك شويه سيفير في لا سيليكسيون، يعني كاين اللي كيدير الامتحان، كاين اللي كيعتمد على نقاط كبار عاليين شويه. المهم هذا هو اللي كيخلي البيبليك في الطوب ديال المؤسسات التعليميه اللي فيهم الجوده ديال التعليم الى اخره. اما المدارس الحره فحالي الباب، هلم جرا سميتها، زيد دخل مرحبا، زيد عندك فلوس مرحبا، عندك فلوس مرحبا، كيتخلصوا منك وكتلقى معاهم مشاكل كثيره. باش ما نطولش، راجعوا واحد الفيديو درتو خاص بالمدارس الحره، قلت علاش مدرسه حره ماشي بحال المدارس العموميه، علاش المدارس الحره صفر يمين شمال فوق تحت الوسط، علاش المدرسه حره؟ ماشي كلهم، كاينين شي وحدين ولكن قلال كيف كتشوفوا في السبوره هنايا. هذه درت لكم مدارس عموميه، اتس اوكي يو كان جو هيد، سير قلبوا في تقراو فيهم، البنيه التحتيه ديالهم مزيانين، اقسام مزيانين، بنايات كبيره. كشوف فيديوهات اللي كنصور لكم المدارس الببليك حتى شناهي، فيها سبور، فيها الكافي، فيها الماتيريال، في اساسيه بلاك مختارين، كلهم عندهم دي بيرمي. الا ما عندش بيرمي عنده اوتوريزاسيون بروفيزوار من عند، ما يمكنش واحد يمشي يقري في الداب وهو ما عندوش رخصه ديال يا اما اوتوريزاسيون بروفيزوار، يا اما ليسونس بروفيزوار، يا اما بروفي الى اخره. دونك والاثمنه ديالهم كيكونوا قراب البريفي، ميم قل من البريفي. باش ما نطولش عليكم، غادي نمشيو دابا للانترنت. انا ما كنجبدش هادشي من المخ ديالي، انا غير فاكتور اوكي، غير ساعي البريد. غادي نجيب لكم واحد المعلومه ونوريها لكم في البيسي، انا نمشي لي دابا وانتم سيروا قلبوا. انا هادشي ما كنقولوش انايا، كيقولوه الناس اللي قراو في هاد المدارس. كاين اللي كيشكرهم، كاين اللي كيكذبوا، حنا ما عندنا حتى مشكل، نسمعوا لهذا ونسمعوا لهذا. وانا غنخلي لكم نتوما تحكموا على المدارس الحره، لانني بغيت نبقى نوتر، مع العلم انني كنشجع المدارس العموميه وانصح الناس بالابتعاد عن المدارس الحره. خديت لكم بعض النماذج، بعض المعاهد اللي لقيت في الانترنت، لقيتهم في الانترنت كاتبين عليهم. كاينه عندكم سي اس ام اللي هي كولاج سوبر دو مونريال، كاينه كولاج دو كونتابيليتي سكريتاريا دو كيبيك، كاينه في لونغوي، كاينه الحبيبه ديالكم المحبوبه ديالكم ديكارت افيرون تك، وواحد المحبوبه كبيره دابا ولات محبوبه شويه في الانفورماتيك اللي هي اي اس اي اللي هي انستيتيو سوبيريور دانفورماتيك. انا ما عندي حتى شي مشكل معاهم، غادي نشوفوا الانترنت هو اللي كيحكم. الطلبه اللي قراو تما هما اللي غادي يقولوا كانوا كذابين ماشي كذابين. انا كنقول لكم سيروا الببليك، ما غاش تندموا. راه تلاقيت مع الطلبه وهذا الصباح عيطوا لي بزاف طلبه بدلوا من البريفي، من نهار بديت كندوي على الببليك صبروا ومشاو الببليك. كاين اللي ما لقاش بلاصه ديالو تقيت في سميتها في لا ليست داتونت، وكيمكن لك تحبس القرايه ماشي مشكل، ولكن ما تمشيش تخدم. ولكن علم سميتها ليميغراسيون اترافير لو كونتكست تحل في الانترنت، راه شرحته لكم. وكتقول لهم على انني حبس في المدرسه هذه باسكو البروغرام ديالها زيرو، وانا راني في لا ليست ديال الببليك، بغيت نقرا قرايه مزيانه، جيت باش نقرا قرايه مزيانه، وراه في الدوسي ديالك غادي يكون ما فيه حتى شي مشكل، ماشي بحال حبستي وما علمتيهمش. اوكي، انا الحمد لله جيتي تري كونطون بعض الطلبه اللي بدلوا كاريمون سورتو في الانفورماتيك وفي لا كونتابيليتي، بدلوا من بريفي وعاودوا لي داكشي اللي انا ما غاش نقولوا، بو راه كاين في الانترنت. اوكي، داكشي اللي عاودوا لي راه بحالو بحال الانترنت، وداكشي اللي عاودت لكم عليه راه هو اللي مكتوب هنايا، وداكشي اللي عاودوا لي عليه هو اللي كنت كندوي عليه شحال هادي في الفيديو ديال المدارس الحره. تبارك الله عليهم، طلبه خداو الخطوه هذه شجاعه، واخا غيضروا شويه وغادي يعاودوا من الاول ماشي مشكل. المهم يقرا في انفيرونمون مزيان.
مؤخرا كنت عاوتاني في واحد السجاب عندي فيه شي سوايع فيه تلاقيت مع بعض الطلبه اللي كذلك مباشره من المغرب جاو منيشين على البيبليك. علاش؟ حيت لقاو الناس تما اللي كانوا في كندا وساكنين في المغرب نصحهم قالوا سيروا البيبليك. راه ماشي عليكم كنتم تهضر هذه، راه الواقع كيقول بان البيبليك مزيان. اوكي، اما اللي غير همو غير القرايه والغريقات وداك الشيء ماشي البريفي ماشي مشكل، ولا كيفيزي لا فورماسيون لا كاليتي ولا ديسيبلين والانفيرونمون لو سويفي والماتيريال والانفراستركتور. واش اللي غيقرا في واحد صندوق بحال واحد غادي يقرا في واحد المدرسه كبيره عموميه؟ راه ماشي بحال بحال. اذا ما نطولش عليكم، نمشيو اسيدي للانترنت وغادي نسولوه ونقولوا ليه شنو اخبار هادي وهاد المدرسه كيديرها عن طريق لسان ديال الطلبه والطالبات اللي قراو تما. اذا يلا سيدي هيا بينا اتوتالور. اخواني اخواتي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم او بي كندا بالدارجه، ومرحبا بكم في قناتكم الاخرى اللي هي او بي ميغراسيون كندا فرونسي، ومرحبا بكم في القناه التعليميه شان ايدوكاتيف بالسميه ديالها او بي ايدوكاسيون. كيف وعدتكم في المره السابقه على ان اليوم ان شاء الله غنحاول نهضروا على بعض المدارس الحره شنو كيقولوا فيها الطلبه اللي قراو فيها. هاد الشواهد خديناها من الانترنت من عند الحاج جوجل اللي جمع لنا جميع الشواهد اللي كاين بزاف ديال المدارس، ولكن حنا خدينا بعض المدارس اللي هما كيجيو لهم الطلبه من الخارج باش يقراو فيهم او سي، ولا غالبا هادو كيجيو يقراو فيهم او سي ولا الداب. الاكثريه اللي غنوريكم دابا فيهم الداب بحكم الاسئله اللي كتجيني، فانا غنجاوبكم من الفم ديال الطلبه اللي قراو تما. يقدر يكونوا طلبه على صواب، يقدر يكونوا على خطا، الله اعلم. ولكن كيف كيقولوا اون بو با فير اون اومليت سون كاسي لي زو. اوكي، حنا غنشوفوا شنو كيقولوا. الحكم كيبقى للطالب، يا اما يمشي يقرا فيهم يا اما يمشي يقلب في البيبليك. وانا دائما كنقول لكم البيبليك ما كاين ما احسن منه. راجعوا الفيديو اللي هضرت عليه سابقا على المزايا ديال البيبليك والمساوئ ديال المؤسسات الحره. اوكي يلا سيدي على بركه الله نبداو بهذا الانستيتو هذا اللي هو ديكارت. اوكي، هاد ديكارت هذا واحد القضيه بغيت نتاكد منها، كنت قلتها لكم ديك النهار، حنا غادي نتاكدوا منها دابا. اسمحوا لي واحد الدقيقه. غادي نمشيو الناس اللي كيبغيو يقلبوا على دي زانستيتو كيمشيو لانفو روت كيف قلت لكم احسن ليان باش تقلبوا على المدارس. غادي نمشيو اسيدي وغادي نكتبوا هنايا نختاروا مثلا غنديروا ديكارت. فوالا نقلبوا عليها، ها هما دايرين ديكارت. اوكي غنكليكيو عليه. شوفوا شنو كاتبين، شوفوا نتابعوا مزيان. نوتر ايتابليسمون est une institution publique. فو لي ونيت السيت ديالهم ها هو ديكارت. نحلوها سيدي نشوف واش كيهضر على ميسيون اي بروجي ايدوكاتيف. غنشوفوا شكون. ها نتوما اش كاتب هنا، تان كوليج بون سي بون كيدير اوس. على كل حال ماشي بريفي ماشي بيبليك. ها نتوما هنا كاتب بريفي. ونزيد لكم حاجه اخرى، اش غنكتب دابا ديكارت فايت 2003. ها هي l'Institut Descartes suspend les cours pour cause de faillite. Demande une enquête publique. La Fédération nationale des établissements في Québec. Faillite frauduleuse de l'Institut Descartes. وانتم غادي نقلبوا ميزابي سوفاج، جراو على عباد الله، جراو الخدامه، جراو على بلا افيرتيسمون ولا بريافي بلا يحزنون. اوكي غنكليكو هنايا ونشوفوا عاوتاني شنو كاين. Le 2 mai 2003, sans avertissement, la direction de l'Institut Descartes a sauvagement mis à pied 33 profs à temps complet et 3 employés de soutien. L'Institut s'est également placé sous la protection إلى آخره. ما علينا، أنا جبت لكم هادشي غير على قبل أنهم دايرين، نتوما شفتوها دايرين بيبليك. ألوغ ماشي بيبليك، كتمشي السيت ديالهم كتلقاه بريفي ودايرين لو لين ديال descartes.qc.ca. Non, ça se fait pas.
anyway غنمشيو اسيدي دابا نشوفوا بعض المدارس. اجي نبداو فينايا نبداو بهاد المدرسه هذه اللي كاينه في لونغوي. كتمشيو ديروا السميه ديال الكوليج ولا ديال اي معهد، وعلى اليمين كيعطيكم جوجل بعض المعلومات، وكاينه لي زافي افي جوجل اللي كاينين في جوجل. باخر كيكونوا دي زافي في باج فيسبوك ديالهم، دخلوا وشوفوا الطلبه شنو كيقول. على كل حال غندخلوا دابا لي زافي ديال جوجل. بون هذا كيقول دابا هادي شي 4 سنين، المهم قلتلكم الصح هذا شي 6 موا. ايتيديون فينيسون قالك هذا مزيان، فيري كوليج معليش هذا كيشكر فيه، نايس كوليج كيشكر فيه، having good experience bad teachers هذا عام قال لهم موفي بروفيسور، هذا عطيهم اطوال وحده، هذا 5 ما علينا. اوكي معنى هذا كاين فلونغو، ما كاينش بزاف ديال لي زافي. اجي نمشيو لتيكارت، نبداو بهذا كوليج سوبير دو مونريال. نبداو اسيدي هذه واحد 5 شهور. قالك il faut avoir du respect pour les étudiants, l'enseignant et l'art de table. Je gagne les cassidés, c'est votre réputation et votre nom qui est en danger. Il y a aussi des lois qui s'appliquent sur vous. هذا قال كاسيدي 6 mois. C'est préférable d'attendre et d'aller au public que dans cette école. Il y a un grand problème de gestion interne. Certains professeurs ont des commentaires désagréables envers les étudiants et la direction les appuie. On a dû trouver notre stage Malina. Je donnais aucune étoile. aucun niveau, pas de professionnalisme. على كل حال المهم رجعوا ما نقراش هادشي، رجعوا شوفوا. هذا تا هو كيقول لك la majorité des étudiants sont là que pour avoir la raison permanente, mais pour les gens qui veulent vraiment étudier je déconseille fortement cet endroit. داكشي قلت لكم انا في الاول، الا باغي غير الوراق سير عند اي مدرسه ما يكونش عندها البيت الطوالي، ما يكونش عندها البيبان، ما يكونش عندها الشراجم، ما يكونش عندها الاساتذه يكونوا يقروك الجنون، ماشي مشكل سير. ولكن الا بغيتي لا كاليتي سير البوبليك. Sarah, sans aucun niveau pédagogique ni professionnel. Attention, le programme ne permet pas l'accès aux procédures d'immigration. Là, عندهم programme الباك، عندهم باك سميتها الداك في كونتابيليتي سكرتاريا سي جي ام ام مزيان. worst college ever هذا كاع قال لك، هذا هندي، هذا باين هاربريت كور، هذه 2 mois. worst college ever. They don't have right system to run the college. Although the lady at the reception and some teachers are really cooperative, but still we never suggest anyone. Okay. المهم هادو ما شكروهاش، هذه هندية بنت، هذه كور، ما تشوفوا كور عرفوا راه هندية بنت. سميت كومار. This is best college I ever seen as I'm an international student. هذا شكرها. كيرانديب كور 3 mois. قال لك سيدي CSA propose des diplômes recommandés et approuvés par le ministère, un système de soutien, un excellent service. شكرها. Baljeet is a very good college. مزيان سيدي. It's good college. شكروها. It's good college. The private education very good college. تغير الهنود هناك. شارما كريتي شارما. Really thankful to my agents who guided me well. اوكي ماشي مشكل. Fantastic. شكروها. It's good college. هذا قالك not، هذا هو هندي. love preaching. Not good college. My brother is studying here there. Don't cooperate with students and no good schedule. I prefer for another college. Donc ce n'est pas un bon collège que mon frère étudie là-bas. N'entrez pas en contact إلى آخره. هذا ما شكرهاش. Great. Quite satisfied. مزيان. قالك peut-être que je suis assez satisfait. كاتي بيمونتيل. هل chance to be a teacher at. اوكي هذه هي السيدة ريسبونسابل ديال زادميسيون، سي نورمال تشكرها. My wife is studying Ramsing. My femme est très à l'aise avec le programme d'études هي مزيان. هادو كاين اللي شكرهم وكاين اللي ما شكرهمش. دو زافي دونك حنا شفنا هادي كاين اللي شكرها قال لك مزيان، اكثريه شكروها قال لك راه مزيانه الى اخره، وكاين اللي ما شكرها. دونك حنا نوتر كنمشيو على الهضره هادي. دونك عطاوها تقريبا 44 افي، 4 ديال لي زيطوال سور 5. نمشيو
الحبيبه والمحبوبه ديالكم تيكارت 3 على 5. شوف شنو كيقولوا. تري موفيز ايكول صافي بلوز دو 3 موا. هادي متكتباتها شي 6 جوار ديال 6 ايام. تري موفيز ايكول. Ça fait plus de 3 mois que je me suis inscrite. J'ai quitté mon pays pour venir étudier dans cette école. Et depuis, pas de réponse. J'attends toujours la date. Il a خير. ما علينا. هذا سيدي 2 mois. قال لك سيدي suite à commentaire de l'école s'est montré très réactif. Et c'est avec que le problème en soi était un malentendu. Il a خير. Fouillez. قال لك هربوا من هاد l'école. قراو. Joker 514 fouillez cette école autant que vous le pouvez. داكشي كنقول لكم انا، كنقول لكم المدارس حره وما كنقصدش وحده معينه. كنقول لكم المدارس حره، الا مشيتوا لها وبانت لكم عيانه بعدوا منها، بانت لكم زوينه قراو فيها. هذه النصيحه اللي كنقول لكم انا. ولكن ريكومونداسيون لا اوت ريكومونداسيون جو فو ريكوموند غروندمون انكم تمشيو للبيبليك. مارتن لومبير ne jamais شحال كتب من جامي 1 2 3 4 5 ne jamais aller à cette école. Plein de travaux. Ok, كاين هادي بصح aucunement rapport avec ce qu'on veut faire. Harcèlement, devoir, travaux complets. المهم الله اعلم. المهم ملي كتقرايا كي تكمل القرايه لي طرافو خصك تخدمها ولدي. كاين لي طرافو كاينه خدمه. قال لك complètement inutile. Prof se prend pour des dieux. Lieu dégueulasse, toilette malpropre. Un point tel que je vais au resto à côté. Les classes sont dégueulasses. Faut faire son cours debout parfois. Mais non. ويلي كيقراو واقفين. وهذاك عريبات غادي حد سوالم. pas assez de place pour être assis. الزحام كاين ولكن ماشي اول مره كنقرا لهم كيوقفوا. سبحان الله العظيم. ils ont acheté de vieux locaux de concessionnaires. ما نكملش هادشي شي بزاف. demande un prix de 7800 pour des cours avec aucun rapport. على كل حال. Gabriel renvoyé un étudiant du collège car il était sur son cellulaire. Probablement un des pires établissements du Québec. N'étudie pas. لا اسمح لي ما خاصوش يكون عنده سيلولار في التليفون. انا كنمنع عليهم السيلولار. باقي نعقل الطلبه ديالي وكتعجب واحد القضيه. انا مع الدخله داير واحد الكريطينه كيحطوا البورطابلات ديالهم ولكن بالاداب وهذه ماشي مشكل. الوقت اللي كتكون عندنا نخدموا بهم في دي روشاش كيمشيو يهزوا البورطابلات ديالهم. اقسم يمين ما اخترت كنسى كندخل هما كيقول الساد كيدور واحد كيجمع البورطا كيحطهم تما. هادشي اللي كاين. ما يمكنش انت كتقرا وكتلعب ولكن ما تجري عليه. الله اعلم ما عرفتش اللي وقيلا جراو عليها. ما على كل حال. بيريكول ابر هذا كاع قال لك معمر ماشي. لي جون سون مال بولي بريون. لي بروفيسور نو فون ابسوليومون ريان بور جيري سلا. كيهضر على لا ديسيبلين مهمه بزاف. مهمه. قسم اللي ما فيش ديسيبلين ما غاديش تتعلم. غتبقى الاستاذ غامضارب معاهم. سكوت انت حيد التليفون جلس انت هز صبعك. مشكله. قال لك سيدي لي بروفيسور سون ان جروب d'individus dont la plupart ne savent même pas ce qu'ils enseignent. الله اعلم. روس une école dans un concessionnaire automobile mal rénové. حيت كان واحد كيبيع الطوموبيلات تما. عرفت سيروا شوفوها. زوروا المعاهد. زوروا شوفوا دخلوا سمعوا. ما تخسروا حتى حاجه. ماشي نتوما حيت خارج كندا كيعاودوا عليكم كتقولوا زوينه هادي. لا دخل بحال هادشي اللي وريتك انا. سمع شوف فيديوهات ديالهم اليوتيوب ديالهم. سميتها التعليقات ديالهم في جوجل. عندك صحابك قول لهم يمشيو يشوفوا. قال لك سيدي جاريف بور دوموندي لانفورماسيون كونسيرنون كذا مي بريزون لا بار سكرتير. ما مش كاين ما نهضرش على هادشي. بيريكو لو موند. واخا سيدي هذا لوكا ماشي انا لوكا. Les étudiants étrangers très maltraités par certains professeurs, surtout en réseau de téléphonie IP. Rosso Daltil مولي قالها. J'ai besoin d'aide. Il y a des gens qui ont fait le soutien informatique. Administration, administration grave, mérite même pas une étoile. Les profs, les personnes qui travaillent méritent pas d'occuper ces postes pour un simple remboursement. J'ai retourné 3 fois et c'est pareil là encore. Service nul. هذه tes cartes. اش كيقولوا عليها في الانترنت. C'est un prof on dirait ne veut pas la réussite des étudiants. Réseau, صحاب réseau. ما عرفتش علاه قال لك très compliqué. الله اعلم. هذا الشيء ما نقدرش نحكموا عليه. اوكي. Il est en rénovation et l'administration est en train de s'organiser. Les étudiants 3D et leurs ordinateurs ne sont pas équipés adéquatement. هاي كنقول لكم ماتيريال في المدارس البريفي عيان. انا قريت فيهم وكنعرف شنو كاين وقريت في البيبلي وكنعرف شنو كاين فيه. ماتيريال مدقدق كيقلبوا على الرخوص.
طبالي صغار ريزو عيان، كتدخل بالاي دي ديالك ما كيدخلش ليك، كتعيط على كاين اللي ما عندوش واحد القضيه، كاين اللي ما عندوش سيرفيس ديال الاي تي، شي واحد في الانفورماتيك يحل مشاكل ما كاينش، كاين اللي كيسوطريتيو با ديسونس كيدخل ويقاد لك هاد المسائل، ما كاينش سور بلاص. واحد شكون قال لك سي تري بون ايكول، دو عنا وجيو علينا، تري بون ايكول بور سو كي فو با ايتيديا. يناس ين اسي، هذا تعليق واعر، قال لك c'est une très bonne école pour ceux ou celles qui détestent étudier, qui veulent pas étudier. قال لك مزيانه. Des conseils surtout pour les étudiants étrangers. شحال كيقول. Je ne peux pas parler pour les autres programmes, mais j'ai beaucoup apprécié mes études à tes cartes en électronique. Les profs sont compétents. مزيانه هذا شكرها. Cependant, je dois avouer que la direction a quelques défauts et il pourrait s'améliorer. Enfin, je recommande cette école si vous êtes sérieux et prêt à beaucoup travailler, car ce n'est pas un parcours facile. Je ne conseille pas de prendre en compte les avis négatifs sans commentaire, car ils ne sont pas représentatifs de réalité. المهم هذا شكرها، قال لك راه مزيانه. هذوك اللي التعاليق بزاف اللي كيقولوا بان خايبه، قال لك ما تدوش عليها، راه نو ريبريزونت با لا رياليتي، ولكن هو il représente la réalité. مزيان. دو ماكي اسال باترن، شنو كيقول لك اسيدي؟ بونجور جو مانسكري. المهم على كل حال ما نقراش هادشي كامل، دخلوا وقراو. نسد عليا هذه هي سديتها. هذا سوبر دو موي هضرنا عليه. غندوزو افيرون تك، دخل جوجل غادي يعطيك هاد لي زافي هادو. اشنو واحد قال لك اسيدي بروغرام تري بيان كونستروي اي لو ستاف تري ايمابل اي سوريون. مزيان ستيف رينفيل. Bonjour à tous, bonsoir. J'aimerais demander à mon frère quelle est la méthode d'inscription. Malina, institut vraiment lamentable. Bon, tu dis institut vraiment lamentable. Lamentable يعني المهم ديك الكلمة خايبة اللي كنقولوها في المغرب هي هذه. institut vraiment خايبة، اوكي خايبة عيانة. Je le déconseille. Je suis en train de faire mon DEP en dessin industriel et c'est la catastrophe. Je regrette vraiment de m'avoir inscrit ici alors qu'il y a des places ailleurs. Les enseignants, aucune compétence, sont juste dans leur bureau avec leur cellulaire, alors que pour nous, ils nous disent que c'est interdit. هذه حقا كاينه، شفتها عند بعض الناس كيقولوا الطالب مقيده تما يملأ البورطابل وهو استاذ كيلعب بورطابل. سا نا با دو سونس، تي دوا اتر ان اكزومبلير يا استاذ. على كل حال ماشي كلشي ولكن اقليه، ولكن الاكثريه. قال لك ils te donnent pas de cours, ils te disent rien. C'est pas une question. Si tu l'as fait dans le module précédent, à quoi ça sert ce prof? Malina. Pour moi, c'est la pire expérience que j'ai vécue au Canada. Il y avait de bons enseignants, cela on peut dire que c'est des vrais enseignants, mais ils sont partis maintenant, M. Hachimi et M. Lamine. قال لك مزيانين هاد. Depuis leur départ, le département est devenu de la débordante. Avec eux, au moins, ils te donnent l'envie d'étudier comme على كل حال هذا ما شكرها. C'est une école privée trop chère. Les mêmes cours en public, c'est autour de 6 000 على كل حال. Il n'y a aucun service offert. هذا ما شكرهاش. Je voudrais d'abord vous remercier d'avoir pris le temps de faire part à قال لي هذاك هذه الإدارة كترد عليه. Ok, réponse du propriétaire. Je confirme les dires de la personne qui dit qu'ils ne font payer le nom de son passé examen. Ça m'arrive, j'aurais 3 fois qu'il a payé, alors qu'un ami à moi, dans la même situation, il n'a pas payé car il leur a dit que son père est malade. Et... J'ai fait ma formation à l'école Aveyron de Montréal. Je vous la déconseille fortement, que c'est pas en majuscule, car c'est une école qui cherche que ton argent. هذاك كتب بزاف، مقدرش نقرا لكم هادشي. دخلوا l'admiration est accueillie la première journée avec des bains de Tim Hortons après le premier paiement. واش عقلتوا؟ قلت لكم ماشي شحال الشهرين، قلتها لكم، قلت لكم راه في الاول كيديروا لكم بيانفني والنفاخات وكراطن ديال تيم هورتن كي فيه القهوه وفيه الكاطو وفيه الحلاوي وفيه كلشي، وفي الاخر كيتقلبوا كيبقاش هادشي. تتقراو الله يرضي عليكم، تتقراو هادشي. انا ما قدرتش نقرا هادشي بزاف. شو سيدي اون سوداج مونتاج جو غارد دان سوفونير بوزيتيف. مزيان سيدي هذا شكرهم. سي اون بيل اكسبيريونس. مزيان شكرهم. الهاشمي ولا شي استاذ كنقري عندهم مزيان كيشكروه. جي فريمون ابري سون سوتيان. كاينين اساتذه ديالنا مغاربه جزائريين توانسه في المستوى تبارك الله، تلاقيت معاهم مزيانين. هذا شنو كيقول لهم؟ قال لهم كيشكرهم.
Sheima قالت لهم l'administration la plus chaotique qu'il se soit, c'est un service ultra je m'en foutiste. Un grand viral dans ma vie, j'ai vraiment pas aimé mon expérience, mal organisée, perdu, désolé. المهم على كل حال تقراو هنا غتلقاو كذلك كيشكروهاش. غنمشيو دابا هذا ذكرناها. هاد لانستيتيو سوبيريور دانفورماتيك هو ISI. واحد قال لك سي لا ميور ايكول انفورماتيك دو مونريال. واحد قال je veux bien y rentrer là-bas, je suis dans l'affaire déconseillé fortement, ils ne veulent pas que votre argent. La plupart des personnes qui ont mis un bon commentaire sont par hasard les mêmes personnes. على كل حال ما شكرهاش. Je vous déconseille Amina Costa Rica. هذا شي 4 سنين هذه وقع شي 4 ans. هذا 9 mois. Surévalué, coûte trop cher, niveau de professeur rien, قال لك laisse à désirer. هذه 4 سنين. Il a vécu la pire expérience collégiale chez eux. Je profite de ça très bien pour exprimer toute ma gratitude à Dashkara, école à la hauteur à Dashkara. قال لك سيدي école privée très cher. ستاف كيبقى يضحك لك ايبوكريتيكمون بالنفاق. زيد سيدي هادي 7 شهور. جو بونس كو لو سوكسي سي نو با ليفري toi même. هي هذا شكرها. جي ادوري هذا شكرها. جي كومبليت هذا شكرها. Je suis un ancien étudiant, je dois admettre que c'est quand même drôle de voir qu'après le commentaire qui ont bien décrit la réalité, 50 personnes par hasard. Ne tombez pas sur leur fausse publicité. J'ai étudié 3 jours chez eux et je suis parti. Un dépanneur du coin est plus grand que leur établissement. J'ai eu la chance d'étudier Dashkara. Je déconseille Abatcha. Je déconseille fortement cette école aux étudiants étrangers. Des amis Bishgala, 4 mois. Qui considère jusqu'à maintenant le meilleur collège. هذا very nice. هذه سيرفيس تاو كيشكروها. Thanks for taking some time to كيشكروها. هذه الإدارة كتجاوبهم. كيشكروها. like studying here. كيشكروها. very nice. كاين اللي كيشكرها وكاين اللي ما كيشكرهاش. اذا باش ما نطولش عليكم دخلوا لجوجل. كتدخلوا جوجل ما كيف وريتكم دابا وقلبوا على المدارس الحره او العموميه. شوفوا لي زافيت الناس، زوروها، قلبوا عليها في الانترنت، وصلوا الناس يمشيو يزوروها الى اخره. كاين باش تلقاوهم سيروا عندي بزاف الفيديوهات في القناه كيشرحوا كيفاش تقلب على مدرسه كندا كامله، يونيفرسيتي داك اللي بغيتو. اوكي، نتمنى هذا الفيديو هذا يفيدكم شويه. بقاو ديروا بحال هكا باش تسالوا، ما تحكموش على مدرسه حره غير من الهضره. دخلوا سمعوا الهضره وسيروا دخلوا مدرسه وشوفوا البنايه. دخلوا وقولوا بغينا نشوفوا الاقسام، بغينا نشوفوا الماتيريال اللي كتستعملوا الى اخره. شكرا على المشاهده، اتمنى لكم مشاهده طيبه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.